نتعرفوا على المراحل اللي مرت منهم قضية الصحراء المغربية من 1920 حتى 2020. عرفت منطقة الصحراء المغربية محطات بارزة اللي دازت منها، ودابا اجي نتعرفوا عليها مرحلة بمرحلة، وغادي تكون هاد la vidéo مقسمة على عده اجزاء. ابرز مرحلة واللي هي التنسيق العسكري الفرنسي الاسباني للقضاء على المقاومة المسلحة بالمغرب. وغادي نمشيو نيشان ل 1955 اللي عرفت عوده الراحل محمد الخامس من المنفى ديالو في مدغشقر للمغرب. في 1965 انطلاق مقاتلين صحراويين وموريتانيين ضمن عمليات جيش التحرير بالجنوب. في 1975 كتوقع واحد الاتفاقية ما بين الجيش الاسباني والجيش الفرنسي انتهت نشاط جيش التحرير. كندوزو لمرحلة 1958 فين كان واحد الاتفاق دفاعي ما بين الجيش الفرنسي والجيش الاسباني لمواجهة جيش التحرير. 1973 تاسيس ما يسمى بجبهه بوليخاريو.